زيون الراقي، السلام عليكم. بعد روحي. وين احنا بيا مكان هسه بالضبط؟ حاليا بالجزائر، مول شنشل. مول شنشل. شلونك ابو نور؟ حياك الله. كاظم شلونك؟ هلا حبيبي حمودي. شلون الوضعية هنا بالبصرة؟ والله بخير. خير ما دام انتم بخير. الحمد لله، عساكم بالخير ان شاء الله. مول شنشل، وين مول شنشل ورانا؟ لا هذا قدام. مول منشور مو مول شنشل. البنكات تتفل علينا ما يقدر قاعد الله. زين زين يا محلى البصرة وبصرتنا. اهل بغداد مو تقولون البصرة مو حلوة، ترى البصرة تجنن. انصحكم بزيارة البصرة، وخصوصا بوجود هاي الوجوه الطيبة. حبيبي حمودي ورده، هذا زيون الراقي، تحياتي لك الغالي. اهل بغداد انصحكم تجون للبصره. خوش؟ تحياتي.